عليكم حباباتي، كيراكم دايرين حباباتي، كيراكم دايرين خواتاتي، امهاتي، خالاتي، راكم غاية؟ الحمد لله ربي، نتمنى قاع تكونوا غاية، الحمد لله في صحة يا ربي. بسم الله والصلاة على رسولنا الكريم. خواتاتي نتوكلوا على ربي ونحمد ربي على النعمة يا ربي، ان شاء الله نعمه دائمة عليا وعليكم اجمعين وما يحرم منها حتى محتاج. خواتاتي اليوم جيتكم بكيكه كيكة سهلة نشارك خواتاتي في الكيكه اللي غادي نديرها نهار اليوم. بسم الله. عندي البيض خواتاتي، كيكة تجيكم تخرج معاكم تاني. اللي دوكا غادي نفصل الصفار على البياض، بصح البيض خرجوه بكري شيك من الفريجيدير، ماشي كي تبغي تخدمي تودي تخرجيه، لا قدام تخدمي بساعة ولا قرع البيض تاعك من الفريجيدير ما تخدمي به. voilà غادي نديرو دروك البياض و à condition غادي انايا كاين شحال من طريقه يديروا بها كيك، اللي يخلطوا البيض direct يطلعوه، وكاين يفصلوا الصفار عن البياض كيما غادي ندير انايا. بصح كي تبغوا تطلعوا داك البياض بشرط اللي يكون اللي غادي تخلطوا فيه كيما نقولوا ال récipient ولا bassine ولا مانيش عارفه، كي تبغوا تخلطوا فيه اللي يكون ما فيهش قطرة تاع ما يطلع لكم سمحوا لي الشيلات عفوا، يطلع لكم en neige. الا كانت فيه قطرة تاع ما غاديش يطلع لكم الشيلات، اللي يكون ناشف وثاني ما يطيحش فيه الصفار، الصفار تاع البيض ما تكونش قطرة فيه. وكاع على ما كنتش متاكدة من ال bassine تاعك راهي منديه ولا، حكمي torchon ناشف ونشفيها bien كيما درت انايا نتاكد. voilà فصلنا الصفار، تشوفوا هكا الشيرات. خايفة لا يطيح لي، هلا كنطيح لي شوية تاع الصفار كلشي يروح الشيرات كيما هكا. درنا الصفار على جهة الشيرات ودرنا البيض على جهة. الاولى نخدموا البياض، من بعد عاد نخلطوا الاصفار الشيرات، ونديروا قرصة تاع الملح ونطلعوا ونزيدوا السكر. ها ولا الشيرات ما قلتش المقادير عندي، غادي ندير 4 تاع بياض، 4 مغارف تاع سكر، و4 مغارف تاع فرينه، و4 مغارف تاع زيت، ونزيد انايا معاها الطريقة تاعي ندير بها الكيكه، نزيد معاها مغرف تاع مايزينا، تجي كيكة يعني نقول لكم تجي شابه وتجي شابه الشيرات. la vanille بصح حطيتها الشيرات، و bien sûr la vanille ما ننسوهاش، هذه حاجة باينة. الاولى بس منها نطلع شوية داك البيض شوية، شوية يطلع في البيض، ونزيد السكر كما قلت لكم 4 مغارف، درت 4 بيض و4 مغارف سكر. كما هكا حتى يولينا en neige شيرات، تكملوا داك السكر كاع كما كتشوفوا هايره 4 مغارف درتها تاع السكر حتى يولينا en neige. كما كتشوفوا الشيرات ها voilà بيض تاع البيض بعد ما طلعته دوك خواتاتي غادي نزيد هذا الصفار، راكم تشوفوا هذا الصفار غادي نولي نزيده en même temps راني نخلط، نزيد en même temps نخلط الشيرات. ها شوفوا الشيرات دوك نهوده كاع spatule هكا، ها voilà هو داك الاصفر. كي هو الاصفر خواتاتي غادي نزيد مغرف تاع la vanille تكون كبيرة، حوجي انا مبغاش يتحلي، غادي نزيد مغرف تاع la vanille كما كتشوفوا كيما هكا مع داك الاصفر اللي درته دروك. نعاودو تاني نخلطو bien الشيرات. نخلطو bien. دروك الشيرات غادي نزيد 4 مغارف تاع زيت، قلت لكم 4 بيض، 4 زيت، 4 سكر، 4 فرينه مايزينا. قلت لكم ندير مغرف تاع مايزينا، المغرف الاولى، الزوجة، الثالثة، الرابعة، يعني 4 مغارف تاع زيت كيما كنتو تشوفوا. نعاودو ثاني نخلطو بها. هكا كيما تشوفوا. دوك شيات في هاد اللحظة صاي، دروك نقلع ال batteur تاعي. دروك الشيات شوفوا راهي عندي 4 فرينه ومغرف تاع مايزينا. دوك الفرينة ما غاديش نديرها directe كاع، غادي ندير غير بشوية غير بشوية، وندخل en même temps نغربلو خواتاتي هكا غير فوق التحت هكا، ما نكسروش داك هو اللي دخلناه هكا. شيات شوفوا شيات هكا بشوية، اما الفرينة ما تهودناش تحتها. en même temps ندخلو في الفرينة تاعنا ونحافظوا على البيض تاعنا اللي طلعناه. الفرينة نقسمها en 3 fois. والشيلات هنايا غادي ندير فيها مغرف تاع la levure. كتشوفوا الشيات الفرينة هذه اللي بقات غادي نزيد فيها مغرف تاع la levure والمغرف تاع المايزينا اللي قلت لكم عليها. ونعاودو تاني نخلطو. دوك نغربلهم، نعاود ندخلهم هنايا كيما هكا كتشوفوا. خلطو هكا ونقعدو في اتجاه واحد الشيرات، تقعدو كيما هكا هاكا تشوفوا في اتجاه واحد. نكملوا هذا اللي درناها، الفرينة اللي كتبقى تاع زدت مغرف تاع مايزينا ومغرف الشيرات تاع la levure. Bien sûr نغربلو الشيرات، surtout la génoise خواتاتي، ليق الفرينة تتغربل كيما هكا، وهي ساهله زعما تحكمي غير la base تاعها صاي. وبصح عندك كل واحد وعندها طريقه تاعه تاع la génoise اللي يديرها خواتاتي، كل واحد. وكاين يدير كيما قلت لكم البياض direct كاع ويطلعه، وكاين يبغي يفصل الصفر عن البياض. والمحسن كان يبغي يدير محسن تجي c'est mieux. شريت انا ما عنديش محسن ونديرها كيما هكا وتجيني كي شغلتها بالمحسن، تجي شابه الشيرات. دوك تشوفوها شكر روحو bien sûr. كل واحد يشكر روحو، ولا كاش واحد يقول انا ما نديرش وما نديرش، ما كاش يقولها لك، انا نقولها لكم، هذه حاجة باينة. كل واحدة تقول لك انا وانا كاش قاعد تقول لك انا ما نعرفش، انا مخرج من الطريق، انا لا نديرها لا نعرف. بصح واحد كاع ما يعرفش يتعلم، كاين كلشي دروك، كاش تقول لك ما نعرفش ندير ديك الحاجة. والله العظيم كيما حنا بكري، بكري حنا ما كانت هذا التواصل تاع الاجتماعي، ما كان داك ال téléchaîne وحده وقيسه شي نتحل ودروك كلشي راه كاين، غير اللي ما بغاش يتعلم، غير اللي ما بغاش يتعلم. انا نقولها لكم، الدراري صغار يديروا كلشي، كلشي راه كاين وكلشي راه متوفر، تكلي غير على يديك و ça y est. و bien sûr ثاني على الجيب انا كتبوا على بعضنا بعض، على بالنا كلشي كاين، تكلوا على اليدين وعلى الجيب. معليش، غير كل خطره زعما كيما بنياتنا، كل خطره نديرهم يتعلموا حاجة، كل خطره يتعلموا حاجة، نمشيو لهم هكا صوالح مساكن نخلوهم يتعلموا ساعة على ساعة. دخلوا بنياتكم كيما هكا الكوزينة، معليش الا خسرت ولا وحنا ما خسرناش وما ضيعنا في دار، ما ضيعناش في دار والدينا، حنا ثاني خسرنا وضيعنا وحرقنا وشوطنا وهرسنا وكاع. انا نشوف بناتنا ثاني يتعلموا على هلا. درك الشيت la génoise غادي نجيب plat تاعي يدخل ال four فيزي، وطلعتها شوية خفت لا تخرج لي من ال plat، خاص تجيني شوية عالية. دوك نكبو الكيك تاعنا هايلا خواتاتي، كي تخلطوها تاكدوا من تحت ثاني تكون دخلت لكم كاع الفرينة. هاي شوفوا الشيرات. وشيرات تديروا بالطريقة اللي نديرها انايا. شوفوا الشيرات دقيقة هاهي، تشوفوا الشيرات، قاعد تشوفوا نوريكم هاد الطريقة خواتاتي. ديروا بالخدمة كيما هكا باش تجيكم يدخل الهواء وطيب لكم كاع، وتجيكم نيشان هكا بالخدمة. ديروا كيما هكا ونخبطوا بلاط تاعنا الشيرات كيما هكا، نخبطوه. راكم تشوفوا الشيرات. هيا طلعتها هكا شوية، نزيد المقاس غير شوية تدخل لي في الكوشة تاعي، ونديروها طيب. الكوشة bien sûr شعلتها تحمى، بصح دروك نقص لها كاع petit feu ونخليها طيب في غردها، وراهي طيب. كي طيب تشوفوها طابت، دخلوا cure-dent ولا خدمي، تاكدوا كي يخرج لكم ناشف عارفوا بلي هي طايبه. دروك خواتاتي نديروها الكوشة. كما تشوفوا خواتاتي دروك غادي نبداو نديرو الجهة التحتانيه هكا، ودرنا شوية تاع la chantilly باه تحكمها. هذا بقى الاولى درناها، ودرنا la chantilly من تحت باه تشدها لنا. وليق نشربوا الكيك تاعنا، وكاين اللي يبغيه مشرب وكاين اللي ما يبغيش مشرب. خواتاتي هذه بالمناسبة كيكة باغي نديرها عيد الميلاد، العيد الميلاد تاع الزوج تاعي، ربي يخليه ويحفظه ويخليه لنا يا ربي. ها يلا رانا نديرو له الطاق تاعه كيما هكا، شربتها bien خاطش خواتاتي هو يبغيها مشربه على بيها درتها. ونديرو la chantilly، نديرو الطبقة الاولى هذه. هكا شوية نزيدو الطبقة الثانية. شوفوا هاي خفيفة الشيرات، شوفوا راهي خفيفة ريشه. كل ما نديرو نزيدو طبقه نضغطو هكا ونشربوها. و surtout كيما قلت لكم داك النهار، surtout شربوا خواتاتي les tours، بصح هذوك الحواشي هما اللي يقعدوا يابسين، هذوك اللي كثروا عليهم الشربات كيما هكا. شربناها معليش، نزيدو دروك la chantilly شيات كما كتشوفوا كيما هاك هكا، نديرو ليها كاع، نوزعو كاع la chantilly عليها. هكا اخواتاتي هيا لا هكا، ونزيدو نضغطو عليها ونعاودو تاني نشربوها كما كتشوفوا كيما هاك. surtout الحوايج الشيرات شربوها بيها كيما هكا. كنت نقول كاع خير بالخاف زعما. نزيدو la chantilly هنا، نزيد شوية تاع la chantilly هكا، نزيدو هاد الطبقة الرابعة هكا، ونعاودو تاني نشربوها الشيرات. بعد ما الطبقة الثالثة تاني شربناها، غادي نديرو la chantilly تاعها خواتاتي. شوفوا الشيات والله des fois نطيحو في شونتيي شابه، و des fois نطيحو في شونتيي. لا ما كان حاله كيما انا نهار اليوم بعد طحت فيه شونتي، والله لا راني مصباح راني معها شيرات، وكان حاله شيرات، والله لا ما كان حاله اللي شريتها نهار اليوم. انا بغا من داري نشري Blanche-Neige، تعرفوا دير بالخف تطلع وشابه وكاع هذيك، وهذيك كي جاتني c'est ديما هاي طلعت لي la tension. خواتاتي خلو يحكم روحها غير شوية ونقلعو من ال plat. نمسحها كاع ب la chantilly نغلفها. والله علاش شريت الشونتيي تاع نهار اليوم. خدها هاك هاكا. لا الشيء طلع لنا ربتني اليوم الشونتيي تاع نهار اليوم. نكمل هذا هكا. دوك بالكوبات نسقمها كاع الشيات هكا. اي شي دروك درت la génoise تاعي درتها في الفريجيدير. دروك غادي نوجد glaçage بابسط طريقه، ابسط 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 طريقه. غادي ندير كاس ماء كما كنتو تشوفوا كيما هاك، وغادي ندير غير 5 مغارف تاع سكر شي معمرين، هيا 4 5 شي معمرين شيرات. غادي ندير مغرف تاع المايزينا كما كتشوفوا هكا، كلشي بارد شي بارد الشيرات. وغادي ندير حواله، ما نقدرش نديرها دروك الشيرات حتى كي تتبقى معايا شوية فكاز. ندير هذا ملون ومعطر en même temps، جاي حمار تاع fraise. شو مايزينا كتسق، شفتو مايزينا واعرة. قلت لهم المايزينا واعرة، لكم باش طير حوجيانه ها طيري. هاهي راه شريت نديرها بالغاز كتبقى شوية، ندير l'arôme تاع ال fraise en même temps يعطينا ذوق ويعطينا بنه و couleur. خواتاتي ها voilà بعد ما تقات معنا شوفوا كي راهي. دروك نديرو l'arôme اللي تبغوه la couleur اللي تبغوها. كيما انا ندير l'arôme تاع ال fraise يجي احمر كيما هكا، ندير la couleur شابه ونخلطوه ونخلوه يبرد. ولا la génoise تاعنا ثاني راهي تبرد، حتى ملي تبرد هي ويبرد هو عاد باه نكملو. با بردت خواتاتي كنت درتها في الفريجيدير الشيرات بعد ما تبرد. وهذا كما قلت لكم glaçage miroir درتها اسهل طريقه خواتاتي، اقتصادية كما نقولوا ثاني هكا. علاش من بعد نمسحوا هذوك الزوائد. هكا غادي نشفها ونعاود نخليها تبرد. كما تشوفوا كيما هاك، وغادي نمسحها هاد الزوائد كاع غادي نمسحها ونديرها في الفريجيدير تبرد خواتاتي. غير سمحوا لي المقطع راح لي وراني ندير فيها ما راني صايمه شيرات والله العظيم، غير سمحوا لي. بعد ما درت des rosaces كيما هكا درتهم هذاك التوت اللي من بعد تاع الميزان، هيا ونكمل هكا من الفوق، نكملها كاع هكا تجي شابه الشيرات. وبطريقة كما يقولوا ما كاش حاجة ساهله من هذه الطريقة الشيرات تاع glaçage miroir اللي درت له، ما كاش طريقه سهلة من هذه، هي طريقه سهلة كاع خواتاتي، ما مكلفة، ما فيها شوكولا بيضاء، ما فيها la gélatine، ما فيها والو. انا قلت لكم نجيب لكم حاجة غير سهلة والاقتصادية خواتاتي كما قلت لكم. كما كتشوفوا كيما هكا خواتاتي. دوك وهادو خواتاتي globes تاع الشوكولا درتهم، درت الشوكولا بيضاء والشوكولاته اللي لونتها كما كتشوفوا كيما هكا، لونتها بال colorant الاحمر، بصح ما خرجتليش rouge، la couleur ما عجبتنيش، شي خرجت شغل rose ماشي روج. اي انا ما بغيتش نديرها في الحق خواتاتي، مانيش عارفه. بنتي قالت لي ما ديريش global يا ريمان، قالت لي باش خرجي لك روج، خرجي لك rose. قلت لها معليش، صح عندي زوج. سبحان الله، درت هاد الورده ديكور بسيط كيما هكا، ودرت زوج تاع les cœurs كيما هاك كيما كنتو تشوفوا. وان شاء الله تعجبكم la tarte تاعي تاع نهار اليوم اللي درتها ولي ريكو طاحت. حي عليا حي. وخواتاتي والله la chantilly اللي شيتها نهار اليوم vrai vrai عيانه خواتاتي، والله العظيم لا غبنتني غبنتني تاع بصح. وبصح يا خواتاتي انا نتمنى تعجبكم la tarte اللي درتها نهار اليوم بحاجة سهلة وبسيطة كما يقولوا. درنا tarte تاع الدار درناها. ايام خواتاتي اللي عجبها الفيديو تاعي خواتاتي دير j'aime وتشترك وش غادي نقول لكم، في ميزان حسناتكم اخواتاتي، وسلام.